السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو مع نهار جديد، vlog جديد. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ولكن واحد الحاجة البنات غادا تكون مختلفة اليوم، بصراحة حسيت بها من دابا، وهي بنات ما غاديش تشوفوا معايا ماما للاسف، لان غادي يكون واحد ال vlog فيها هكا غير بنات خالاتي، صاحبتي، اختي، بحال نقدروا نقولوا هكا واحد الفيديو ديال البنات. عرفتي والله الا في هاد الفترة الاخيرة البنات شوية عييت وستريسيت بزاف، وكنا هكا كنا غادي نخرجوا مع بنات خالاتي، كنا غادي نخرجوا هكا، وقلت علاش لا اللي ما نفلوغيش معكم هاد الفيديو وتشوفوا، واخا ما كايناش ماما، ولكن علاش لا اللي ما نشاركش معكم هاد الفيديو. اصلا راه كنت كنصور بوحدي قبل. المهم البنات حنا دابا راكبين في الترام، غيبان لكم انني هكا واقفة، غادي نهبطوا بعدا. المهم العين ديال بغينا نمشيو للسندباد. انا البنات تقريبا اول مرة غادي نصور في هذا سميتو السندباد، اول مرة غادي نصور في السندباد، وبغيت هذا الفيديو يكون فيه هكا واحد المشاركة بالنسبة للناس اللي ما ساكنينش في كازا، يعني الناس ديال اكادير، مراكش، طنجه، المهم اي واحد خارج على كازا، علاش لا اللي ما نعرفوش هكا بهاد البلايص. السندباد راه واعرة بنات بزاف بزاف. غنشاركو معكم غدانا، المهم واحد الاجواء كنتمنى انها تدوز زوينة بحالكم، وما تنساوش دعموني باللايكات، تعليق زوينين بحالكم. المهم البنات نصور لكم هكا شي لقطات تاخذوا هكا فكرة على كازا. صراحة كازا البنات حنا راه عندنا واعرة بزاف بزاف، يعني فيها شي بلايص فنين، وخليكم معنا ما تمشيو فين. غزالات حنا دابا نزلنا من الترام، المهم حنا نزلنا قريب هكا من الكورنيش ديال عين دياب. اجي هذه صاحبه اختي، قولي السلام اختي. سلام البنات، كديرين لاباس؟ لاباس الحمد لله. ما عرفت كيجيكم هاد ال vlog البنات اللي كله بنات يا اختي، ما عرفت زوينين زعما يجي vlog بعقلو فوجين غير فوجين. ها نتوما صراحة السندباد واعر بزاف. وعرفتي شنو البنات، غادا نلعب يا اختي، غادا نلعب فيه لعاب ديال الكبار. ها نتوما شوف، هاو البحر كيبقى هكا ورانا. مالكم لماذا تضحكون؟ قولوا السلام، قولوا السلام. سلام سلام البنات، السلام عليكم. ما نمسحوش هذا vlog غادي يجي بسطي. انتم هذه راه بنت خالتي فاطمة الزهراء. ويلي ويلي اختي اختي. عرفتي البنات والله تا كازا vraiment عندنا فيها شي بلايص راه واعرين. هاد الهضرة ماشي كنقولها هكا لصحاب كازا، صحاب كازا راه عارفين شنو كاين. الناس اللي ما كاينينش هنايا فيها شي بلايص واعرين بنات، يعني الناس اللي يجيو هنايا يستاهلوا اننا نوريهم هكا البلايص اللي فيها زوينين. بحال هاد السندباد راه شي حاجة واعرة البنات، واعرة بزاف. عاد باش هكا القهيوات بزاف بزاف ديال البلايص والله. المهم غزالات خليكم معنا وما تمشيو فين. انتم الغزالات ديالي، هذا هو باش تعرفوا سندباد البنات، هذا هو سندباد. سندباد البنات، قولوا صالي سندباد. هو البنات سندباد، هانتوما سندباد هنايا راه شي حاجة معروفة عندنا في عين دياب بزاف بزاف. بالنسبة للناس اللي غيبغيو يجيو سندباد غادي ينزلوا مثلا هكا في الترام، الا كانوا جايين فيه غاد الترام كيكون هي غيبقاو جايين نيشان نيشان، غيبان لهم هنايا السندباد، هذا هو الرمز ديالو، وغادي يبقاو هكا جايين نيشان شحال هكا غتبقاو غاديين، راه هي الدخلة ديالو تنقرب ليها ونوريها لكم. المهم غزالات هذه هي الدخلة ديال السندباد، ها نتوما شوفوا هي هذه ليه كيبانوا الالعاب، ها نتوما ها هي راه بدلوه، كان هو سندباد الصراحة من شحال هادي، ولكن حاليا كلشي هكا تبدل فيه. هانتوما شوفوا البنات، بغيتو شي حاجة نتصاوب معاكم. زوينين. الشمس بغيتي ديري على الشمس ولا الكاسكيت؟ الكاسكيت كل حاجة والثمن ديالها. هادو 50، وكاينين فيهم اللي فيهم نيكره هما 40 درهم. المهم دابا ناخذ هكا بيموات وداكشي، ناخذ حتى قرعه الماء. دنيا شنو بغيتي؟ ناخذ قرعه الماء؟ كاينين صغار. شوفي شكون اللي كاين قرعه الماء صغار؟ كاين الكبار. ناخذ صغار ولا كبار؟ قرعه صغيرة. عطانا جوج قراعي صغار دنيا. انا غناخذها هذا انت فاطمة الثومه نزلي انا بحال هذا. بحال هذا انا بغيت داك الزرق. المهم غزالات ديالي، ها نتوما هذا سندباد، حنا يلا قطعنا ال ticket. الا بغيتو البنات تدخلوا هكا وتلعبوا كتقطعوا هاد ال ticket ب 75، فيها تقريبا شي 7 الالعاب، ولكن ما تعاودوش نفس اللعبة تلعبوا فيها جوج مرات، كل لعبه فيها مرة واحدة ب 75 درهم. والا بغيتو غير تدخلوا هكا تدوروا بلا حتى شي حاجة كتدخلوا ب 25 درهم، يعني غير تدوروا تاخذوا هكا واحد الجولة تسمى لداخل. بغيتو تلعبوا غادي تقطعوا ب 75 درهم. المهم انا دابا غادي ندور باش نوريكم. ها نتوما واعر واعر البنات، وغادي نلعبوا. ها نتوما البنات شوفوا هذه ناري، هذه عرفتي شحال كتكلع فيها ملي كنا صغار، واعرة ديال هكا بنيتات صغار، فنه فنه هذه البنات. وعرفتي اليوم راه كاينه واحد الشمشه البنات خطيرة. هانتوما شوفوا هذاك المنظر ديال المظلات شحال واعر، الشمشه البنات بزاف بزاف اليوم. هانتوما هانتوما وهنايا البنات راه كاين هكا، الا بغيتو تاكلوا شي حاجة كاين كلشي، فيه restaurant، فيه حديقة ديال الحيوانات، فيه الالعاب. المهم انا غادي نحاول هكا نصور لكم. شوفوا هادو ديال الوليدات الصغار. البنات شوفوا هاد اللعبة كي دايرة ناري، صراحة خطيرة البنات، خلعاتني ناري والله ما عرفت واش غنحس فيها ولا لا. واعرة البنات بزاف. عرفتي فاطمة بنت خالتي كانت ركبات فيها، وهاد المرة قالت لك لا اختي ما غاداش نركب معاك. دابا انت فاطمة متاكدة ما تركبيش فيها؟ No. ناري قالت ما تركبش ناري والله حتى واعرة البنات، خطيرة، تخلعت. شوفي شحال عالية فيها بزاف الوسائل. شنو كيقولوا لها؟ الحنش؟ Serpent. الحنش. الحنش الحنش اختي. انا بحال هكا. واش هاد اللويات كاملين كدوري فيهم؟ كدوري على اللور. عرفتي شنو هو البنات؟ راسك كيولي هكا لتحت. شوفوا شوفوا، يعني بلا ما نطلع نضاضر نضاضر غادي يطيحوا في الارض. يعني الا بغيتي تركبي فيها، الا بغيتي تركبي خاصك تحيدي كاسكيت، خاصك تحيدي نضاضر. الا كنتي هكا هازه الصرف خاصك تحيدي كلشي، يعني تحيدي كلشي. بغيتي تركبي فيها خاصك تحيدي كلشي. كنتي هازه صرف تحيدي كاسكيطه نضاضر، لان كلشي يقدر يطيح هكا في الارض. صراحة ناري واعر، هذه مغامرة بالنسبة ليا. هو كنلعب انا في الالعاب ما كنخافش منهم، ولكن بزاف ما عرفتش. المهم البنات خليكم معانا. ناري عرفتي البنات يلا كيهبطنا من هاد اللعبة خطيرة بزاف بزاف البنات. عرفتي انا كنلعب في اللعاب ماشي ما كنلعبش، وكنلقى واحد المتعة فيهم، يعني كنستمتع فيهم وكنفرح، ولكن ما قدرتش على الاحساس الوحيد اللي حسيت به انا كندوي على راسي هو احساس ديال الخوف. هادي اختي دنيا عرفتي ما على بالهاش كتغوت، اما بنت خالتي اصاله عرفتي قسما بالله بكات في الاخر، عرفتي ما قدرتش تصبر، ولكن خطيرة بزاف بزاف. هذيك فاطمة الزهراء بنت خالتي كاع ما ركبات كاع لانها مستغنيه عليها. نري على لعبه البنات، عرفتي اللي عرفتي المهم صعيبة لاقصى درجه، تقريبا اكثر لعبه صعيبة ما يقدروش عليها الناس العاديين. وحق الله انا الشعور الوحيد اللي حسيت به هو صافي غادا نموت في شي لحظة. وحق الله عرفتي اول مرة غنركب فيها واخر مرة نهائيا ما نعاودش. هذه دنيا قالت لك انا نعاودها مرة وجوج، عجباتها انا اخر مرة، ولكن دازت التجربة وصافي. غنشوفوا دابا فين غنمشيو. شوفوا البنات على لعبه ركبنا فيها، ها نتوما واعرة. ركبت انا ودنيا واكرام صاحبه اختي واصاله. شوفوا ناري بصراحة توحشت مامك ولا كانت معانا، عرفتي افتقدتها البنات. شوفوا شوفوا واو انا طايره. شوفوا شوفوا البنات، شوفوا زوينة. شوفوا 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 البنات، شوفوا كيركبوا فيها الكبار والصغار، واعرة واعرة البنات. هانتوما هادي البنات هي اللعبة اللي ركبنا فيها، الصراحة زوينة هادي، يعني كتركبي فيها ما فيهاش شي خوف بحال اخرى، حلوة زوينة. هانتوما واعرة بصراحة. هانتوما كاينه هذيك اللعبة اللي كتبان لكم هي، ولكن هذيك فيها الماء، يعني الحوايج غادي يفزوا. حنا يلا ركبنا بجوج لعاب، باقي لينا 3 4 5 6 7 باقي لينا. المهم البنات حنا دابا ندخلو نلعبو في لعبه اخرى، هذه هي الدخلة ديالها. ها نتوما. المهم البنات هذه واحد اللعبة حتى هي ركبنا فيها هانتوما. عرفتي شنو سميتها؟ سميتها الدوخه. وفعلا البنات عرفتي باينة فيها كدوخ. انا اصلا عرفتي دخت والله، عرفتي الشمس وكلشي. هانتوما شوفوا كتجي هكا مدورة. بلاتي غنشد لكم على الاجواء يا اختي. لا عرفتي البنات والله حتى ما قالوا سميتها الدوخه حتى الدوخه. عرفتي يلاه بدينا. ويلي فعلا كدوخ البنات. شوف هذا شحال كيدور بسرعة. واش واحد كيدور راسو. دوري دوري. لا اختي نزيدو نموتو. دوري. عاد ناري في بالك. عرفتي هادي قلت ما غتكونش واعرة، ماشي صعيبة. حكرناها ولا حكرتها. لطيفة لطيفة. دخت البنات. دخلنا لهذا ال partie الثاني لان هذا فيه بحال حديقة الحيوانات. ها نتوما اجي نوريكم. صراحة زوين، العاب زوين هكا اللي بغى يلعب وليداتو. شوفوا هنايا كيفاش داير، صراحة زوينة الدنيا هنايا. يعني بغيتو تجيو جيو هكا واحد النهار دوروا فيه على خاطركم، لعبوا هكا وليداتكم، دوروا حتى نتوما. الدنيا زوينة الصراحة، خاص ماما ساهي تجي هنايا. شوفوا البنات هاد اللعبة راه كنت في واحد القصره ما قدرناش الصراحة نكملوا فيها، راكبه فيها دنيا واكرام. شوفوا عرفتي راه عالية البنات ديال بصح. شوف دنيا، شوفوا البنات واعرة واعرة. المهم الغزالات ديالنا هذه تقريبا صافي اخر لعبه غنلعبوا فيها، ما لعبناش في 7 كاملين ولكن صافي هذه اخر وحده. اصلا صافي ما تركبش، ركبه انا ودنيا واكرام. ها نتوما هذه سميتها ال bateau، لعبه ديال ال bateau. صراحة انا عجباتني داكشي علاش ركبت فيها زوينة. ها نتوما ها هو كيف قلت لكم ما تجيوش، عرفتي اللي ما كيقدرش على الشمس ما غاديش يقدر يستحمل هاد البلاصة كاملة والله، لان الشمس حارة بزاف بزاف. المهم البنات لا دابا ركبنا في هاد اللعبة ديال ال bateau، صراحة واعرة بزاف بزاف. ركبت انا واكرام وها هي دنيا. ناري غنبداو دابا، ما عرفناها كي دايرة هاد اللعبة حتى هي البنات. المهم سندباد زوين الصراحة، زوين فيه ما يتشافش، غير هي كما قالت غير الشمس ناري الهضرة كتمشي ليا الشمس وصافي. ديروا كاسكيطات من الاحسن الا بغيتو تجيو. بالنسبة للناس حكا الا بغيتو تاكلوا شي حاجة هنايا راه كاين تاكلوا، كاين ساندويتشات، كاين بيتزا، شاورما، يعني اي حاجة تلقاوها هنايا لداخل. يعني في سندباد غادي تلقاو هكا الا بغيتو تاكلوا شي حاجة. المهم غزالات خليكم معنا وما تمشيو فين. المهم البنات ها هي دابا اللعبة بدات. ناري اختي غدا وكتجي. المهم الغزالات صراحة والله الا لعبت شوية، شحال هادي ما لعبت البنات وحق الله. صافي نور بركة صافي. شوفوا حتى البنات راه عالية، حنا بركت الله باش ما نشدش معايا هكا الناس، داكشي علاش بركت هنايا. الله واعرة البنات صراحة زوينة. المهم البنات صافي حنايا دابا غادي نخرجوا، بارك علينا الصراحة عينا بزاف بزاف، بقاو لينا بزاف ديال الالعاب ما لعبناهمش، لعبنا تقريبا غير في 4 ديال الالعاب، ولكن الالعاب صراحة البنات كلهم يعني خطيرين، ماشي العاب هكا ساهلين. كاينين الالعاب ديال الدراري الصغار كيف قلت لكم، كاين هكا اللي بغى ياخذ لوليداتو ساندويش، بيتزا، شاورما، اي حاجة. كاين الاثمنه مناسبة البنات، يعني 25 درهم 20 درهم على حسب كل حاجة. ها نتوما المهم البنات دابا جينا خدينا هاكا ماكدو غادي نتغداو به، واخا دابا راه تقريبا شي 5 هانتوما. المهم ماكدو تقريبا هو اكثر حاجة هكا كاين فيها بحال هاد الخرجات ياك، وجينا على قبل بالنسبة لدنيا واكرام صاحبتها جايين على قبل هذا. اليوم اول نهار BTS الفرقة الكورية غادي يديروا collaboration مع ماكدو. هذه هي زعما باش كتعرفي هذا ديال BTS بهذا العالم كتبان لكم ديري عمر فرحان اليوم. صافي غادي نتغداو دابا وغادي نوضو. المهم غزالات خليكم معانا. صراحة دابا يلاه كاين جو زوين، دابا صافي مشات هذيك الشميشه. هانتوما عرفتي الدنيا راه عامرة بزاف بزاف، حيت اليوم جات هكا بزاف، ولكن دابا ولا الجو هكا غزال. هانتوما الجو واعر والبحر زوين البنات. هانتوما المهم غزالات دابا من بعد ما دخلت للدار بصراحة بنات ما بقاش عندي الجهد نهائيا باش غنسد معكم هكا الفيديو تما في عين دياب ولا شي بلاصة. عييت بزاف بزاف البنات. دخلت الدار انا ودنيا دوشنا في البلاصة لان كانت واحد الشمس البنات، ما نقولش لكم واحد الشمس خطيرة، شي الناس اللي ما كيقدروش عليها بلا ما يجيو السندباد في ديك الوقيته ديال 12 1 2 3. واو ما نقولش لكم عرفتي راه تبرونزينا، وانا عرفتي شنو تبرونزيت بزاف بزاف. وصلت للدار تصدمت، عرفتي دراوعي مشاو ليا بلاصة اللي كنت لابسه فيها slip بقات عادي من هنا، اما هنايا هكا هاد البليصات مشاو. عرفتي شنو واحد الشمس خطيرة ما لاحظتش انايا توصلت لدابا الدار. وعرفتي داز واحد النهار، هو في الصراحة داز نهار زوين ما غاديش يتنسى ليا، فيه بزاف ديال الحويجات زوينين ومغامره. انا بنات راه كنلعب في الالعاب وكيعجبوني، ولكن بحال هذيك اللعبة ديال حنش خطيرة لا للقلوب ضعيفة. عرفتي من هنا نقول لكم بالنسبة للناس اللي بغاو يمشيو لوها، اللي بغاو يمشيو ليها ما يقدروش يركبوا فيها دوك الناس اللي هكا دغيا كيتخلعوا اولا ما عندهمش. خصك تكوني vraiment عندك واحد القوة، لانها تقريبا اخطر لعبه انا غادي نركب فيها، شي حاجة واعرة بزاف. عرفتي انا كمية ديال الخلعة اللي حسيت بها عمرني حسيت بها بحياتي كاملة، ولكن كاين عاوتاني كتجي عادي بحال دنيا اختي جات عادي البنات، قالت لك انا ركب فيها مرة وجوج وعادي، هي عادية في خباركم كانت كتضحك، ولكن انا واصاله صافي مشينا. عرفتي والله حتى اصاله نزلت كتبكي، انا صافي. بقيت مصدومة. هذيك اللعبة خطيرة. بغيت غير نقول لكم من هذا الفيديو، اللي ما كيقدرش راه بلا ما يزعم يركب فيها، لان vraiment لعبه خطيرة. هذيك راه القلب يقدر يسكت. فانا اول مرة واخر مرة نهائيا واش باقا نقرب ليها. وحاجه اخرى عاوتاني بغيت نقولها لكم، بالنسبة للناس اللي غيبغيو يمشيو للسندباد معاهم وليداتهم اولا هكا شي حاجة، بغيتو تاكلوا تما لداخل ما كاين حتى شي مشكل. الاثمنه راه عادية البنات، راه ما كايناش شي اثمنه اللي هكا غالية ولا شي حاجة. بيتزا، شاورما، راه قلت لكم في الفيديو ونعاود نقولها لكم هكا دابا، يعني اثمنه زوينة. تقدري تاخدي بيتزا، ساندويتش، شاورما، تاكوز، اي حاجة كاينه تما، مناضه، عصير، كاينين بزاف البلايص فين تقدروا تاكلوا، يعني ما كاين حتى شي مشكل. بغيتو تخرجوا تاكلوا هكا على برا بحالنا، حنا مشينا تغدينا بماكدو كيف وريتكم. المهم غزالات ديالي، ما نطولش عليكم فيديو بزاف، نتمنى هذا ال vlog يكون نال الاعجاب ديالكم. واخا انا عارفه غادي تبقى بلاصة ماما عليكم، ولكن شنو غنديروا، هذا كان vlog هكا ديال البنات. ان شاء الله مرة اخرى نعاودوها وتكون معنا ماما، نديوها هكا السلطانه تلعب. ولكن اختي انا والو واش نلعب، صافي بارك عليا، هادي اول مرة واخر مرة. mais راه كاينين هكا اللعب ديال الدراري صغار على حساب السلطانه الوليدات ديالكم. وتهلاو في راسكم بزاف بزاف، ما تنساوش دعموني بلايكات، تعليق زوينين بحالكم. وانا عييت بزاف بزاف، صافي غدا نمشي اختي نعس. المهم البنات تصبحوا على خير، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي احسن من هذا.